وهذا فيديو لولاد القحاب كيما طهاري، يا طحان، يا اللي بعت الحرمة شريت الذل. ما عرفت تشتي وتبدلوا الحرمة بالذل هكذا. شوية اتقي الله في نفسك يا أخي. تا وقيلا ما دنكش موراك طوله. ايواه بصح تبان بلي من النوع اللي ما يقدرش كي يكون يمشي ما يدورش راسو موراه. تا لازم تدور راسك. الحبيب انا مانيش موسوس من جنابي انا خويا، نمشي ما ندور راسي غير الوقت اللي راح يغدر هذا. نحسلو قبل ما يلحق ليا، نحسلو نيفيتيه déjà. ما يقدرليش والله ما يقدر لي والله. غير لاعبك انت ومثالك واللي راهم يقريو فيك ضد بلادك يا واحد الرخيص انت، وهذاك ثاني اللي قاعد يقول لا ولد تبون ولد قحبة. حبيبي كاينه واحد القصة هكذا يقولوا فيها لا يعرف ابن الزنا الا ابن الزنا مثله. انت مادام راك تدعي وتدعي في الشرف وانت باين على كل حال باللي نقشه، والله غير باين، باين على خليقة تاعك باللي شابع، راك قاهم خلاص، راك شغل دوكا شغل ولات لا فائدة منك، ما تصلحش حتى باش يجيبوا بيك الشهوة تاعهم، ولاو شغل زعما رقاو لك المكانة تاعك، حماوك لك، لاحوك تحت جناحهم، فهمت؟ حاجة باينة راح والتبون كي يلقى واحد كيما انت راح يقتلوه. هي ارذل الخلق، انت امر رب العالمين والرسول باش يقتلك، لازم يطبق واش قالوا دينه. هي ما تقدروش تخربونا في المعتقدات تاع الشعب، ما تقدروش تخربوا في المعتقدات تاع الشعب. الاسلام عنده الرجال اللي يدافعوا عليه. انا ما انا الجزائر، هذه الجزائر عند رب العالمين وين تبان في جناح بعوضة، هي اقل نقطة في جناح البعوضة، بالك ما كان بالك ذرة النقطة في جناح البعوضة الجزائر. ما نتكبروش بزاف باش ما يخسفش بينا رب العالمين الارض، وباش ما ينزلوش علينا النازلات الماحقات. بيسك رانا ام خانوا الامانة وبزاف راهم والله ما نقدروش نرقدوا في الليل، سبحان الله العظيم. اللهم قنا شر اعمالنا وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم ضاعف لهم ما يتمنون لنا، هذا ما نقولوا لهم برك. وحنا المعتقدات تاعنا ربونا اهلنا، لذلك ما نقدروش تخربونا في المعتقدات. ربي اللحية والله قعد، ربي اللحية والله قعد، قرينا ولحقنا وشفنا والحمد لله. والذكاء الاصطناعي هذا قبل ما يكتشفوه اليهود داروا ربي بنية في الروح، تسمى ما باه يلحقوا ربي. هما الانسان عنده ابعاد في الروح، او ذو ابعاد، بعد الاول، بعد الثاني، بعد الثالث، بعد الرابع، الى غير ذلك من الابعاد، 11 12 13. صافي. تسمى كيما نقولوا من لازم تعرف شكون تخير للامانة، لازم تعرف الامانة اللي تمدها، المسؤولية سيدي الرئيس، فيش كي تكون تمد فيها هكذاك باك للذر راهم يصورونا بلباس الدرك الوطني بالقرعة تاع البيره يطلقوا فيهم في تيك توك. البدلة هذيك تاع جدي يا ولد امك، نوض انفض الذلة على روحك ترى زير سنتورة. تا على بالك بلي كي تكون في حالة سكر قادر يملسولك اللي واط وانت بالبدلة هذيك تاع جدي الله يرحمه. احترم البدلة اللي راك لابسها وتربى، ما تجهرش طول بالمعصية هكذا بدلة تاع شهيد. أو رد علينا رب العالمين بغضب السماء. لازم نولي نهدر لكم هكذا بالهضره كيما يهضروا اليهود باش قادر تفهموني، puisque نتوما راكم ما تفهموش. لا ربهم ديما يسنطحوا باللي راهم على صواب وهما راهم غالطين. هذو هما العرب يعرفوا غير ينقلوا الهضرة ويعسوهم العمر. اين هم من السؤال باش يسالوا على الاقل الرسول عليه الصلاة والسلام على حاجة. هما ما يدبروش في خلق الله وما يسالوش بابا. هما كانوا كيسالوا الرسول ويجاوبهم على سؤال، يوحي رب العالمين يجاوبهم على سؤال. كيما نقولوا كان يعطيهم رب العالمين العلم اللي يحتاجوه برك، فهمتوا؟ تسمى يجاوبهم من سؤال، هما كانوا من السؤال بعد يزيدوا يخلقوا له سؤال واحد اخر، بصح ما كانش يجاوبهم الرسول عليه الصلاة والسلام، كان يرجع للخلوه وحتى يوحي له رب العالمين كيما نقولوا يرجع يختلي بنفسه مع ربي ويصلي صلواته ويتعوذ من الشيطان الرجيم، يوحي له رب العالمين بأنه ها واش لازم يقول لهم، ها واش لازم يقول لهم، ها واش لازم يقول لهم، ها واش لازم يقول لهم. ما تجيش نتايا تسمى من بعد الغدوه كي يجيو ليه يعاودوا يرجعوا هما يسالوا. بصح حنا العرب دار هذه، قالوا حنا العرب ما يشتيوش السؤال، حنا المهم كي يكون معاه ما يشتيوش يتحاسبوا العرب، العرب ما يشتيوش الحساب. بصح اليهود كانوا يسألوا ويشتيو ويديو واش قال لهم ربي، واش قال لهم ربي، على واه منعهم رب العالمين. هما كانوا يقدسوا، فهمتوا، يقدسوا في نفس الوقت ضد ربي، هم على بالهم بالمقدس، بصح هما يعملوا بالعكس. ما احنا ما تكونش فينا تيهوديت، لا لا هكذا قدام ربي قدام العبد طول نخرج ربي عريان يكسيني، نحلل الحب. هي هنايا يولي الرجال كي ندير قانون الولد باللي عنده مليون ولا الاخر هكذاك يزيد، والاخر راح كيما نقولوا راح يولي يعاون اهله، فهمت؟ ماشي يزيد يرهقهم. سيدي الرئيس دوك حنا اهلنا راهم مرهقين في تربيتنا. سيدي الرئيس انا بابا ولد شهيد عنده 1500 ألف، عنده 11 طفله وزوج دراري، واش راح يدير بيها؟ يعني الحمد لله، الحمد لله، كثر خير ربي. لو كان كانت ما كانش ملك كيفاه كان راح يصرى لنا؟ انا مانيش ننكر في الخير تاع الجزائر، بالعكس، وانما نحوس نوعي النساء، puisque هما وصايا الرسول ولازم ياخذوا رايي، puisque معليش انا نزطر النساء، بصح انا ثاني عندي علم. هم صحاب اللحية دوكا ما رجالتكم دوكا تلقاه يقول لك إيه وانا نعيش حياتي، إيه تسمى انت راك مبتغي الحياة الدنيا عن الآخرة. مادام دوك بلادك راح دير وانت مازلت برك تنشر في الفتنة وتتدرج ودير روحك ما شفت شو. إيه عينيك هما القضبان تاع السجن تاعك، تموت وفي قلبك الكبر تاعك وتتحاسب عند ربي. هذو الناس النفوس الأتراك كعادوا علمانيين في المعتقدات تاعهم، أنهم كي يصوموا رمضان ينهاو النفس تاعهم عن الجشع، وهو وش هي ممارسة الجنس وغيره من الشهوات اللي راهم يرتكبوا فيهم بناتنا دوكا في يومنا. عندنا نشوفوا فيهم يباتوا في الطوموبيلات يديروا نجيو ويخرجوا حتى للدواور، يديروا نجيو في الناس، يباتوا يتضاربوا بالمواس، يباتوا اللي موش مربي بنتو من الاخر اللي عنده شي زبالة يلمها. لازم نحترموا ولادنا باش يتعلموا يخمموا على ولادهم هما ثاني، لازم نعلموهم بلي راهم عايشين العاقبة تاع اعمال اهلهم معتقداتهم، هي لازم تقابلهم بواش يامنوا باش يستعرفوا.